ما في شيء عم بتوهم، بكون شركة بروح والله. لك تني تني شيلني شيلني شيلني، لك ايه؟ لك شيلني. كفو كفو. ما في ما في شيء، عم بتوهم عم بتوهم. انتبه على اليمين على اليمين، لك على اليمين، لك ايه عم قوص عم قوص، معه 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 قوص. يمكن محمد اليوم، محمد محمد محمد. لا لا ما في شيء. شو حمودة؟ حمودة لا انت؟ حمودة؟ ليه مطفي الضوء؟ ايش عم تساوي هونيك؟ ها؟ ايش عم وين عم هسه؟ بابا ايش عم تسوي هون؟ مين كان طفي الضوء؟ انت؟ انت طفيت الضوء شغلته؟ يعني كنت عم بلعب بوبجي. في مين كان عم طبل معايا هونيك عندي؟ انت ما عم تبيخ علي؟ ها؟ وهلا شو؟ عم تبيخ علي هونيك، عم تستريان، عم تمشي؟ انا ما زدت شيء. معقول؟ كان عم بيطلع صوت عندي، مو انت لا تمزح معي المزح؟ معقول يكون بيت مسكون؟ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لا لا مستحيل. أبو عزاب وين؟ أبو عزاب نايم، مو أنت قلت لي نايم؟ شنو معنى؟ ليكو أبو عزاب نايم؟ نايم. شو القصة؟ تعال نتخبى تحت الطاولة ونشوف مين اللي عم يعمل هيك. ما بعرف، شبح مو شبح. خذ ادخل. استنى. ادخل فوقي، استنى لك بقى. ما لقيت غير تركب فوقي. استنى شوي. استنى استنى. صوت صوت صوت. شو نسوي؟ أنا بورجيك يا وعزة، عم تلعب معي يا واطي. تخبى أنت هون، يلا بس يطلع. يا واطي، هذا انت؟ انت هلا انت انت اللي تخوفنا هيك؟ تلعب معنا انت؟ بدي العب معكم؟ صار الساعة 4 ولسه ما نايمين، ايمتى تناموا؟ ايمتى تناموا؟ جاي تخوفنا يا حقير؟ لك ما لقيت غير هالطريقة؟ قلت هلا بدها تسهروا، بدها تسوي نسكافيه، بدها تشربوا ارجيله، كهرباء شغالة، PlayStation شغال، ما بعرف ايش شغال، طفوا. هيك بتقطعنا بزرتنا، هيك هيك بتقطعنا بزرتنا؟ ناموا ناموا ناموا، حاج حاج، لا ما تضلوا سهرانين، صار الساعة 4. لك ما عندكم شغلة ولا عملة؟ لك يا واطي، صار لك ساعة بتعمل هالفرتكة كلياتها من بخلك بس مشان ما نروح كهرباء؟ لك شو؟ مشان نوفر نوفر. يا الله، شو فكرت الفكرة ولك؟ شو سويت الفكرة؟ ايش جا بالك؟ ايش جا بالك تعمل هيك؟ ثواني احكي لكم. هذا شو؟ احكي لي، احكي. حسبنا الله ونعم الوكيل، الله ونعم الوكيل. يا اخي ما عم بحسن انام، ما عم بحسن انام، وهن عم بيلعبوا. شنو نسوي؟ شنو نسوي؟ نفكر. واحد هداك اشترى لي CD PUBG ب 350، 350 بكفيني تقريبا شي 30 سنة، لا ولو 30 سنة قليل. ايه 30 سنة تقريبا بكفيني. والثاني ماسك لي موبايل وطخ طخ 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 PlayStation بصبع المسا، بدل ما يحط حق PlayStation كان يروح يصمده يشتري له في شغله ارض، شغله ينتفع فيها. راح طلع PlayStation وعم ضيع وقت هيك. هيك صار هيك صار هيك عم يعمل. انا لازم الاقي لي حل اخليهم يحرموا يسهروا دوم يناموا بكير، بس تعتم الدنيا يناموا. بس ايش هي الخطة اللي يساويها؟ ايش هي الخطة اللي يساويها؟ ايوه اجتني او ما اسويها يا رب. وهذا اللي صار. لك انت، لك ايش اسوي؟ اضربك؟ ما بخلص. لك اشنقك؟ ما بخلص. لك خيو انت ايش لك دخل فيني؟ انت عم تدفع فواتير شيء؟ انت عم تدفع شيء؟ لك صح ما عم بدفع، بس انسان اخو المسلم، اخو المسلم لازم احافظ عليه، احافظ عليه، احافظ على جيبك. لك لا تحافظ علي، روح نام. بس هيك روح نام، روح طلع نام، روح طلع نام، روح طلع نام. شكلك حيوان. اطلع لي بزرتي وحياة الله. ودني لعبة. وانت كمان لك روح فرش لك. وين الشغلانة؟ استنى طلع عليه. ما عم صفي، وجهك ما عم صفي. ايه تمام. 3 2 3 ها؟ شو؟ 5 4 3 2. وجهك صار هيك صايم مساء. طلع كمل طلع هيك. لك ايه قلت له، قلت له لك قلت له لك قتلني قتلني. شيلني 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 شيلني. اوعى تبين حدا بالهي. لا ما عم بين حدا، يلا روح روح. 5 4 3 2. استنى شوي. دير على نفسك، دير على في الضوء كمان. ما بده يضوء، انت تيجي تشغل ضوء فورا. تعال انت يلا. هيك مبين يضوء، مبين يضوء عليه. دير علي، دير عليه عليه عليه، دير عليه. ايوه هيك. استنى استنى. انا تيجي لعندي.